قالت بويا لو قعد بالدار، لو قعد بالدار ايش حالات الابو لو قعد بالدار. بويا محلاه ويفيع للاكتار، بويا ملتم عليه صغار وكبار. ايش حالات الابو اذا قعد وليداته يمه بنياته يمه؟ ها يقولون زينب ما تحملت. تدري ايش قالت؟ عليك الحسين ايش قالت؟ قالت لها عمه هم ارجع للدار واشوف اخوتي، هم ارجع للدار واذكر ابوي. ايش قالت والله؟ قالت يا هلا يا هلا جينا ووقفنا بباب هلا، عم جينا وقفنا بباب هلا، نصيح وما حد يطلع، عم ومفارجين اهل المحلة، ترى راحوا بعيد ومشوا عنا. يقول زينب اومت. ايش قالت؟ قالت شلون بلا ابو راح اقضي الايام حسباته قضي الليل. صدق صدق مولاتي زينب، هاي الحسبات اللي تاخذك وتردك وين توصلك. يقول هناك رجعا، يقولون واذا بالعزيزه قالت الى خيتها سكينة، قالت الى خيه وين كنتي؟ قالت وشلون ننساه وشلون ننساه، بويا عزيز الابو وشلون ننساه. اي والله عشرة عمر خلصنا وياه، عمي راعي المحل شلون ننساه. هذا المضهده وزاد بلواه. اي والله اي والله. قالت لهن عمه وقفل لي انطن ويا كان جانب. شوف زينب ايش راح تقول والله؟ قالت معلم عليه معلم عليه، تدري يا اخويا معلم عليه. اي والله صدق زينب كانت دلال. يا محلى الاخت لو عندها خوان تعيش مدلله وما يوم. اويلي ترى الاخت بجال الاخو والله محفوظة يا عمي. يا عمي يقول قعدن اثنين هين، ارفع لي شوفك بروح العباس. يقول قعدن اثنين هين، اجا السكينة رقيه كل البنات، لكن اكو بنيه وحده ما موجودة. تدري سوت هاي البنية؟ قالت سنين وياه ابونا الخلصينا سنين وياه. اي والله ابويا شلون بليلة وحده وياه وننساه. يا الاولاد الله يساعدكم، شلون فارقتوا ابوكم 7 ليالي؟ الله اكبر. اي والله ها راح القبل كنت اشتكي له لو جاسن الضيم، بويا اعتني له ما يحمل العيلة، ما عنده ابو ما يحمل العيلة. الله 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 يا زينب. بعد موقف اليوم الاولاد شو يتمنون؟ يقولون على ساعة وقولا يندق الباب او لن الذي من ايام. شبيه بويا غياب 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 يا ابويا. الاولاد اليوم لسان حالهم يقولون فياته فياته ثار الابو فياته فيات. اي والله ابويا لو مات ابويا ما حد مكانه يعوضه لو مات يا ابويا. الله يا ابويا صدق ما حد يعوضه هنا، ما حد يعوض لابو حقك هنا. ليش والله يا زينب؟ ليش مولاتي هنا؟ قالت والله حلوات حلوات بويا مرن علينا ايام حلوات. اي والله بويا حلوات بس ما طولن كلش. قصيرات. ها ادعمرنا المعبود. ليش قصيرات؟ تعال شوف هذا البيت يا ألم. بويا على الباب، على الباب زينب تقول يتيمة يتيمة واريد اقعد على الباب. والله يتيمة.